اشو هذا العيد راح يخلص وكل شيء ما حسينا بيه. هاي منو جاي يدق الباب؟ قوم مهيمن، قوم افتح الباب، قوم قوم يا معود، قوم انت افتح، انا ما اعرف عايد. بابا خلي يقوم واحد من عندكم يفتح الباب، شنو السالفة جهالته؟ صار يابا صار. هلا عمو، شلونك؟ تفضل تفضل. العايدين فايزين. صح، ما اعرف ارد انا. الله يسلم. العايدين فايزين. العايدين الفايزين. بعدين. العايدين فايزين. مهيمن يا معود، بس تعال، هذا ما اعرف اجاوبه، تعال. هلا عمي، شرفتنا، تفضل. ليش واقف بالباب؟ تفضل. من العايدين والفايزين. ليش؟ ويش فيه؟ الله اكبر، يعني صار لكم ساعة اثنين زلي ما تعرفون تردون. تفضل عمي تفضل، كل الهلا بيك، تفضل. العايدين فايزين. ولا انت هم كذلك. Likey.